الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته فاق الرسل فضلا وعلا وهدى سبلا بدلالته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته سات الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليل الإسراء والرب دعاه لحضرته نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته فوسيلتنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته صلوات الله